بزمان وأيام وقفات الأعياد كانت نانتي تخصص نهار منه ليه لشغل الحلو، تبس العجينة قبل بيوم وتاني نهار تجمع خالاتي بأوضة البركة، يمدوا نايلون كبيرة على الأرض ويلا وحدة تقطع العجينة شقف شقف، وحدة تحشيها، وحدة تحطها بالقالب وتدقها وتحطها بالصاج الأسود اللي كانوا يجيبوه رجال من الفرن. يبقوا خالاتي عم يشتغلوا بالحلو وهن مبسوطات، هي عم تقول نكتة، هي عم تغني غنية، هي عم تشلف شلية، يبقى الوقت يمر هيك بدون ما يحسوا، لا في موبايلات تلهيهم ولا في تلفزيون مفتوح 24 ساعة، بخلص مسلسل بلش مسلسل، كانوا من المسا للمسا يخلصوا شغلهم وليه على قلبي ويتسلوا بقى بالفرجة على التلفزيون، وبايديهم سياخ صوف او مخرز او عم يشتغلوا كنبة. هلا انا اشتغلت بنفس طريقة نانتي من عدا البركة على الارض، لانه اذا بركت على الارض من جنيق ما بشيلني. اخ يا مش قد صايرة للشي.